سالو تو الموند. نبدل شويه المقدمه. المهم اليوم غادي نوريكم كيفاش تستعملوا هاد ليكسبرسيون او العباره ديال ديزولي والرد ديالها اللي كيكون كلاسيكي سو ني با غراف ولا سو ني ريان ولا سي غراف على حسب داك الخطا اللي درتيه لديك لا بيرسون. المهم ملي كتبغي تقول انا اسف تتقول جو سوي ديزولي، يعني درتي واحد الخطا لشي بيرسون كتعتذر ليه. داك لا بيرسون الا داك الخطا اللي درتي ليه ماشي مشكل عادي كيقول لك سو ني با غراف، يعني ماشي مشكل. الا كنتي درتي ليه داك شي خطا، المهم درتي شي حاجه مشيتها ليه، راه كيقول لك سا سي غراف، يعني هادشي راه واعر عندك، راه فهمتي. معرفتش كيفاش داك الكلمه بالعربيه، مهم كحلتيها ما عليناش. ناخدو لي زيكزامبل باش تفهموا مزيان. دابا لي نفترض انا مشيت هزيت السوارت، بحال دابا مشيت عند مون بيغ هزيت ليه السوارت سون بيرميسيون، يعني سون سا بيرميسيون بلا خبارو، ومشيت سقت ليه ديك الطوموبيل، ومنين جا لقيتو حدا الباب. شنو غادي نقول ليه؟ لو بغيت نعتذر ليه غادي نقول ليه بحال هكا، غنقول ليه جو سوي ديزولي جي كوندوي تا فواتور، يعني غنقول ليه اسمح ليا انا متاسف راه سقت الطوموبيله ديالك. علاش غنقول ليه اسمح ليا؟ حيت راه ما خديتش البيرميسيون ديالو، فهمتي؟ هذا غير باغ اكزومبل باش تفهموا. هنايا علاش درت لكم كاينه او اكسون وكاينه او اخرى، حيت الا كانت اون في ولا اون فام اللي دارت هكا غادي تقول ملي تبغي تكتب جو سوي ديزولي تكتب او اكسون او، حيت فيمينا حيت انا ماسكولين غادي ندير غير او اكسون صافي. الرد ديال لو بير ديالي في ليكزامبل يقدر يكون سا سي غراف، يعني هزيتيها بلا لا بيرميسيون ديالي، راه درتي شي حاجه صعيبه، فهمتوا؟ يقدر سا سو ني با غراف، عادي ملي ما وقع له والو ديك الطوموبيل راه عادي. المهم هذاك في المثال ليكزامبل الثاني عطاني شي واحد لو ليفغ ديالو ونسيتو كتبت فيه، خصني نتاسف ليه، خصني نقول ليه جو سوي ديزولي كيف قلت لكم دابا، حيت انا اون ماسكولين غادي نبدا ندير غير اكسون وحده. الا كانت اون في فيمينين اللي كدوي غدير اكسون او. جي نقول ليه جو سوي ديزولي جي écrit dans le livre ولا جي écrit dans ton livre. الرد ديالو لينا نفترض هذا كان خويا اللي كتبت ليه يقدر يقول لي سو ني با غراف، حيت ما يقولش لي سي غراف، يعني نورمالمون شي واحد كتب شي ليه في لو ليفغ ديالو ماشي شي حاجه، ويقدر يقول لي سو ني ريان، يعني ما والو هادشي. نشوفوا المثال الثالث. افترضوا باللي مون فخير حاط شي حاجه في الريفريجيراتور و حاط الشوكولات لو شوكولا، يعني حاط، وانا مشيت هزيت ليه داك لو شوكولا ديالو. غادي يجي هو غادي يطرح هاد لا كيسيون كي ا مونجي مون شوكولا. هنايا استعملنا لو باسي كومبوزي هنا وهنا، علاش؟ حيت جي كوندوي تا فواتور راه قمت بالسياقه ديالو وسالات ديك لاكسيون، داكشي اش نديروها في الباسي كومبوزي، يعني اون اكسيون اشفي سالات. وهنايا راه كتبت في داك الكتاب والكتبات كتبات وصافي راه سالات، داكشي علاش صرفنا اكريغ في الباسي كومبوزي. هنا السؤال اللي غادي يطرح نفترضوا غيطرحو مون فخير كي مونجي مون شوكولا، لو شوكولا هزيتها انا كليتها، لاكسيون سالات، دونك غادي يطرح السؤال في الباسي كومبوزي. غادي نقز انا غادي نقول جو سوي ديزولي جو لي مونجي. هاد لو جو لي مونجي هذا راه برونون كومبليمون معوض لو شوكولا، اوليو باش نقول جو سوي ديزولي جي مونجي طون شوكولا جات طويله، غير حنا بوغ ايفيتي لا ريبيتيسيون غادي نقولو جلي مون، اني نقول انا جلي مونجي يعني كليتها، هذيك ها هي اللي معوضه هاد لو. غادي يقول لي سو ني با سو ني نسيت هنا با ديزولي، انا نقول لكم جو سوي ديزولي سو ني با غراف ولا سو ني ريان. المهم الكا الرابع، ليكزومبل الرابع نفس القضيه، حط العصير ديال الفواكه جيت هزيتو ليه شربتو بلا البيرميسيون ديالو، غيجي يطرح نفس السؤال في الباسي كومبوزي كي ا بو مون جو دو فروي. غادي نقول ليه عاوتاني جو سوي ديزولي جو لي بو. علاش هنا جو لي بو؟ حيت شربتو ساليت صافي هذاك العصير تشرب.
وهاد لو مون جو دورانج، هاد لو كومبليمون دا كيتعتبر كومبليمون كامل، يعني كومبليمون ديال الجمله. هاد جو دو فروي كومبليمون كامل كنعوضوه هنا، حيت هنا عندنا تيرمينيزون باديه فويل، داكشي علاش كنديرو ال ابوستروف. كون كانت ما بادياش فويل غادي دير لو الا كان جو دو فروي ماسكولين، هو ماسكولين. الا كان عندك فيمينا غدير لا، الا كان الجمع غدير لي. المهم هذا درس بوحدو تنشرحو لكم. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا لوسون، مهم هاد العباره. والى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله.